سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جيت نشارك معكم اول نهار لبنتي في الروض. المهم خديت ليها ملونات. المهم هاد الملونات غنخليهم ليها في الدار حيت عطيتها عندها ملونات، كل مرة كنشريو ليها ملونات كيبقاو عندها هنايا. عطيتها ملونات اللي دي ليا وهادو غنخليهم هنا تلعب بهم في الدار. وخديت ليها هاد المهم شي انا خديت، كتبات لي المعلمة اللي غادا تقريها، كتبات لي على هاد الشيء اللي غادي نجيب ليها وصافي جبت لها داكشي اللي ناقصها. هنا كاين العجين، كاين هذاك الورق كيصايبوا به اشكال، وكاين اللوحة، طباشير، واحد الملف باش تجمع دوك الوراق ديالها اللي كترسم فيهم وكتجمعهم ليها في ملف بوحدو. كاين واحد شنو مسحه، اش قالت بنتي، ممساحة وصافي خديت ليها. وكاين داك الورق المقوى اللي باللوان حتى هو خديت ليها منه باكية. المهم داكشي اللي كتباتو ليا خديتو ليها. صافي قلت بلا قلت لها بلا ما تضغطي عليها، زعما خليها على خاطرها، بغات تكتب، بغات ترسم. المهم انا غير تحيد ليا من مثلا هكا من الدار ومن راكم عارفين الوليدات الصغار ملي بقاو في الدار عطينا التليفون عطينا. المهم تحيد من التليفون وهكا وتولف هكا تبعد مني، حيت انا بنتي ما كتبعدش مني، تولف تبعد مني شي شوية، داكشي علاش ديتها. المهم كنديها تقريبا غير في العشية تتولف، نديها واحد الساعة ولا ساعتين هكا تتولف، وكنمشي ليها عاوتاني نجيبها. المهم هنا هي غادا لبسها وغادا بها للروض. الروض غير حدايا، ما غير قريب، تقريبا غير 5 دقائق ما بين الدار وحدا الروض. انا بغيت ندخل هذا غير حدايا، ما بغيتش ندخل لواحد يكون كبير بعيد عليا زعما. صافي هنا راه دخلتها الروض، راه عجيب الحال وبغيت توريها la maîtresse، قالت لها la maîtresse ديالي قالت توريها في داك الاشكال وداكشي اللي غادي ترسم. المهم عجبها الحال، قلت نشارك معكم اول نهار لبنتي في الروض. المهم باقي ان شاء الله نشارك معكم ال goûter هكايا، التلوين، كاع داكشي اللي ما يخص الاطفال ديال الروض، ان شاء الله نشارك معكم كل جديد. هو هذا ما كان. المهم نتمنى يعجبكم الفيديو، ان شاء الله في راسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. برافو جنى، بعدا.